تحياتي لكم يا شباب. اليوم هعلمكم كيف تصنعوا صور احترافية لفيديوهاتكم اللي على اليوتيوب. اول شي رح نروح على برنامج اللي شايفينه قدامكم، بعدين حنفوت على اختيار effect. طبعا هون هو عم يعرض قدامي الصور، فيك تختار اي صورة بدك اياها. مثلا رح نختار صورة هاي، نستناه لحتى يحمل، يعني عن جد بعطيك شي رائع. نحن هلا بالمعرض تختار اي صورة الك. انا على سبيل المثال رح اختار هاي. شوفوا يعني حتى هو لحاله كمان بقصة بيختارها، ما في داعي انت لا تقص ولا شي، انت بس عليك تركب على الصورة. شايفين شلون بتطلع؟ طالع، شوفوا محلاها، بتصغر بتبعد بتكبر، اي شي فيك تعمله فيها. مثلا انت نزلت فيديو على اليوتيوب حابب تختار له صورة حلوة مرتبة، عليك بهذا البرنامج كتير رائع. نحن هون عم نجرب وعم نشوف، يعني شوفوا تحت تختار اي صورة، اي صورة بدك اياها وتحطها. هاي حلوة، شايفين محلاها؟ طبعا بعدنا عم نختار تحت، في عدة صور، طبعا في صور عليها دفع، انت اختار الصور اللي ما عليها دفع. هاي كمان مرتبة، تصلح لأي فيديو، كمان هاي حلوة. شايفين شلون؟ يعني برنامج سهل كتير يا شباب، ما بتطلب لا جهد ولا تفكير ولا حتى هيك معقد. ما عليك الا تفوت على البرنامج، تاخذ صورة، بحولك على المعرض، تاخذ صورة من المعرض مرتبة إلك وتحطها عنوان للفيديو. شايفين شلون؟ وأصدقائي لهون الفيديو بيكون خلص. طريقة سهلة وحلوة حتى تصنع صورة مصغرة لأي فيديو بدك إياه على اليوتيوب. إلى اللقاء.